100 ليرة تركي، اشو هي 100 ليرة تركي؟ هي اجار عامل بالشمال السوري. 100 ليرة تركي اجار بما يقارب 3 دولارات، ايش بدك تساوي معه؟ اذا كان عنده عائلة واولاد، 100 ليرة اعطيها اليوم لولد بيصرفها. على شو بدنا نطلع نفرح انيتو بلدنا عم تتحسن؟ عم تتحسن من ناحية الجمال ايه، بس من ناحية انيتو عندك انت مليونين نسمة نازحين هدول ومشردين، بدك تنبسط؟ اذا ما رجعت هدول على دورهم ورجعتهم على قراهم وبلداتهم وامنت لهم شغل يعيشوا منه، معناتها ما في مجال نفرح طاول اذا ما تامن هدول الشغلات. لانيتو انت عندك مليونين نازح، من بيناتهم 500 واحد معه مصرات، 500 واحد، مليون ونص قاعدين هدول بلا شغل، واذا اشتغلوا ب 100 ليرة، 100 ليرة ما بتساوي شيء طاول. اذا كان عنده دخان وعنده ميتور راحت ال 100 ليرة، اعطيها اليوم لابنك ما راح تكفيه. هذا كلام لجماعة المقاهي والمولات اللي عم يطلعوا بيحكوا ايه ليش عم تنتقدونا؟ عم ننتقدكم لانيتو ما عم تشوفوا كمية الحزن اللي بعيون هدول العمال اللي عم ينزل من الساعة 8 الصبح ل 8 المساء وبيجي بيقول له بسيك هاي 100 ورقة، عن جد تساوي معه هاي 100 ورقة؟ لا بيضل بالدار ولا بيتعب جسمه كرمال 100 ورقة.